ويلا حيهم. قبل أمس بعد إعلان الحكومة الأمريكية مدينة القدس كعاصمة للكيان الغاصب الغاشم اليهودي المحتل لفلسطين، تناولنا بعض الأمور سياسيا وفكريا، وتكلمنا عن بعض الخطط والاستراتيجيات اللي يضعها الغرب، وتوقعنا حدوث بعض الأشياء خلال ساعات، وها هي تحصل اليوم وأسرع مما كنا نظن، مثل اختلاق العدو الجديد واختلاق التصادم بين الشعوب العربية والإسلامية التي ستستمر بالتصادم فيما بينها لتصدم بعد 10 أو 20 سنة بأن اليهود تقدموا مراحل وأقروا المرحلة الجديدة رغم أنف الجميع. اليوم أبي أتكلم عن مدينة القدس من الناحية التاريخية. تكلمنا زي ما قلنا من الناحية السياسية والفكرية والأمور المختلفة اللي تكلمنا عنها قبل أمس. اليوم نبي نتكلم من الناحية التاريخية، وهل اليهود اللي هم أحق في هالأرض تاريخيا، وهل هم فعلا أصحاب الأرض، وما قصة الهيكل اللي كل فترة نسمع عنه وعن إقامته، ونسمع عن التنقيب لتحديد مكانه، ومن الكلام اللي تسمعونه باستمرار. لكن قبل أدخل بالكلام في النقاط التاريخية وأذكر الأدلة على أن مزاعم اليهود كلها كاذبة، بودي أقول لكم نقطة في غاية الأهمية. يا جماعة الخير، التاريخ لا يمكن تحكم على الواقع أو تتنبأ بشيء في المستقبل ما لم تقرأ التاريخ. فاقرأوا التاريخ لتفهموا الواقع وتعلموا ما يحدث في المستقبل. وعلشان تعرف أهمية دراسة التاريخ لفهم الواقع الحالي والتنبؤ بما سيحدث في المستقبل، قبل يومين كنت أقول لكم خلال ساعات سترى عدو وهمي جديد نتحارب حنا وياه ونتصارع حنا وياه، ويرمي علينا التهم ونرمي عليه التهم، وحنا نرى أنه هو بلا المسلمين وهو بلا قضيتنا، وهو يرى أننا حنا البلاء على القضية. حصل هالكلام ولا ما حصل؟ طيب أنا منين جبته؟ وكيف عرفته؟ هل نزل علي وحي ولا تنبأ بالغيب، ولا منين عرفت أن هذا سيحدث؟ اللي يقرأ التاريخ قراءة دقيقة يعلم أن هذا سيحدث، ويعلم أننا لابد أن نستمر مغيبين ونتصارع مع الوهم ونتقاتل فيما بيننا علشان ينجح المشروع اليهودي. على كل حال، خلونا ندخل في موضوعنا الليلة. كما أدخل للكلام، اسمحوا لي أني أقول لكم عن العلاقة كيف كانت عبر التاريخ بين اليهود وبين النصارى. اليهود والنصارى على مر التاريخ أعداء، بل كل واحد يرى الآخر هو ألد الأعداء، لأن الخلاف بين اليهود والنصارى والعداء بين اليهود والنصارى ما هو عسكري أو اقتصادي أو إلى آخره، إنما الخلاف والعداء بين اليهود والنصارى على مر التاريخ هو عداء ديني وعقائدي. فالنصارى يؤمنون بأن المسيح عليه الصلاة والسلام عذب وأهين وقتل وقام بها العملية الوحشية والقذرة اليهود، فهم يرون بأن اليهود اتهموا مريم عليه السلام بشرفها، واتهموا المسيح وأهنوا وضربوه وقتلوه وصلبوه. وطبعا عداء اليهود للنصارى تاريخي ومعروف، وذكر القرآن الكريم من وقت ما ولد المسيح عليه السلام، حينما اتهم اليهود مريم العذراء عليها السلام بأنها زانية مع أحد الجنود، وأنها يعني بغي وغيره من الكلام هذا. وكيف نشأ المسيح عليه الصلاة والسلام، وكيف أرسلها الله إلى بني إسرائيل ليعيدهم إلى الطريق الصحيح وهو طريق التوحيد. اليهود رفضوا الكلام هذا وحاربوا المسيح واضطهدوا أتباعه وعذبوهم وقتلوهم، يعني وارتكبوا فيهم كل الجرائم. دارت الأيام ليقوم النصارى باضطهاد اليهود وتعذيبهم على مر الحقب التاريخية، مرورا بالأندلس إلى وقت قريب، والنصارى يعذبون اليهود. طيب وش اللي خلاهم حبايب الآن؟ أحد أهم الأسباب وراء العلاقة الغير شرعية والمحبة الغير طبيعية بين اليهود والنصارى في مدينة القدس تحديدا هي نقطة يشتركون فيها مع اختلاف التفاصيل.
ينتظر النصارى أن ينزل المسيح آخر الزمان عليه الصلاة والسلام، وهم طبعا لا يرون أنه ينزل نبي، لكنهم يرون أنه ينزل إله تعالى الله عما يصفون، ويخلص النصارى ويقضي على اليهود وغير اليهود من أعداء الدين. واليهود ينتظرون مخلص أو مسيح يأتي آخر الزمان ليخلص شعب إسرائيل ويقيم إسرائيل الكبرى. إذن اليهود ينتظرون مسيحهم اللي هو يختلف عن المسيح بن مريم طبعا، ليخلصهم من النصارى وغير النصارى، والنصارى ينتظرون المسيح بن مريم ليخلصهم من اليهود وغير اليهود. طيب حنا عرفنا أن اليهود ينتظرون مخلص والنصارى ينتظرون مخلص، هذا وش دخله بإنشاء وطن يدفع تكاليفه النصارى لليهود في فلسطين؟ البروتستانت يؤمنون من النصارى يؤمنون بأن المسيح ابن مريم لن يأتي إلا بعد قيام وطن في بيت المقدس لليهود يجتمعون فيه، واليهود يرون بأن هذا الوطن لن يتم بناءه ولن تقوم إسرائيل الكبرى إلا بعد أن ينشئوا وطن في بيت المقدس ويقيموا هيكل سليمان، الهيكل اللي سنتكلم عنه بعد قليل بالتفصيل. إذن اليهود يريدون إنشاء وطن ليأتي مخلصهم ويعلن إسرائيل الكبرى، والبروتستانت يريدون اليهود أن يقيموا وطنهم الكبير ليأتي المسيح بن مريم ويخلص أتباعه. وطبعا اليهود يرون بأن تاريخيا القدس لهم، والدليل وجود الهيكل، هيكل سليمان، وأن لهم الحق باستعادة هالأرض طالما أنها لهم تاريخيا. والكلام هذا إطلاقا غير صحيح، ويعلم اليهود أنفسهم أنه غير صحيح، وأن العرب هم أصحاب هالأرض قبل اليهود وغير اليهود. لكن قبل ندخل في موضوع الهيكل وأحقية اليهود في الأرض، أبي أطرح تساؤل قد يخطر على بال أي واحد، وهو تساؤل منطقي الحقيقة. هل الأسباب اللي أنا ذكرت هذه وأنا ذكرتها على السريع كذا، هل هي كافية لجعل النصارى يدفعون كل هالأثمان، ولجعل بقية الطوائف المسيحية غير البروتستانت يقفون مع اليهود؟ أم هناك مصالح أخرى غير المصالح الدينية وأسباب غير الأسباب الدينية؟ بل يوجد. كان الغرب بالتأكيد له أسباب سياسية بالإضافة إلى الأسباب الدينية تدفعه إلى دعم وإنشاء الكيان الغاصب في هالمنطقة تحديدا. الغرب كانوا يعلمون علم اليقين، يعلمون تماما، وهذا أيضا اللي دفعهم لتوقيع اتفاقية سايسوبيكو بين بريطانيا وفرنسا. كانوا يرون بأن شعوب هالمنطقة العربية شعوب بطبيعتها متمردة، وشعوب بطبيعتها ذات أحلام وطموحات دينية وسياسية وتوسعية لا يمكن التنبؤ بها ولا يمكن الحد منها أو يعني توقع إلى أين ستصل. لذلك كان لابد من إنشاء كيان فيها المنطقة قوي جدا، ولكن ولاءه للغرب، وهذا أحد أهم الأسباب لدعم قيام إسرائيل. طبعا مثل ما تعرفون اليهود الآن يبحثون في القدس عن هيكل سليمان لإعادة بنائه وإقامته، لأنهم يرون بأنه يثبت أن هالأرض هذه أرضهم تاريخيا. كذلك يرون بأن لا قدوم، زي ما قلنا بالبداية، لا قدوم للمسيح اللي سيخلص بني إسرائيل وسيعلن إسرائيل الكبرى إلا بعد إقامة هيكل سليمان. طيب وش هو هيكل سليمان؟ يعني أنت لما تسمع كلمة هيكل سليمان وش يخطر على بالك؟ وش الصورة الهيكل هذا اللي تجي على بالك؟ هل تتخيل أنه صنم ولا عمود خشب ولا محراب ولا وشو يعني حجر؟ وشو هيكل سليمان؟ وهل فعلا وجود هيكل سليمان يثبت بأن الأرض هذه أرض اليهود، أو يثبت أن الأرض هذه أساسا ليست أرض اليهود، ويثبت أنها مقدسة قبل سليمان وقبل اليهود؟ أساسا مجرد أنك تعرف وش معنى كلمة هيكل عند اليهود ستعلم مباشرة أن هالكلمة هذه أو الهيكل هذا لا يثبت شيء لليهود في القدس. تدري وش معنى كلمة هيكل عند اليهود؟ مسجد. يعني لما أقول هيكل سليمان أنا أتكلم عن مسجد سليمان أو مصلى سليمان. وهل تعتقد أنه لما أقول مصلى سليمان أني أتكلم عن بقعة صغيرة من الأرض أو سجادة
متر بمتر مثلا. في الكتب اليهودية وصف هالهيكل هذا أو هالسور أو المكان المصلى لسليمان أسواره فقط المتقابلة بطول 30 متر وارتفاع 10 أمتار. تخيل، يعني ما أنت جالس تدور على إبرة في كومة قش، لا. طيب هل سليمان عليه السلام طلب من اليهود البحث عن الهيكل، إعادة بناء الهيكل، أو قال لليهود بأن الهيكل له قدسية، له أهمية، ابحثوا عنه، أقيموه ستجدونه؟ ما قال لهم كل الكلام هذا. بل إذا تبي تنصدم أكثر، سليمان أساسا عند اليهود ما هو نبي، ولا في دين من الأديان يعتبر سليمان نبي إلا الإسلام فقط. اليهود والنصارى لا يعتبرون سليمان نبي، هم يعتبرون سليمان ملك من الملوك فقط، لا أكثر ولا أقل، ما له أي قدسية دينية أو أوتي رسالة أو نبوة إطلاقا، مجرد ملك. طيب هل سليمان ما كان له إلا مصلى واحد، ولا كان له إلا محراب واحد، أو مكان مسجد واحد أو هيكل واحد؟ لا، القرآن يخبرنا أن لسليمان أساسا مساجد كثيرة ومحاريب كثيرة. والله سبحانه وتعالى عندما سخر الجن لسليمان عليه السلام ذكر بعض الأعمال اللي تميز الجن بعملها لسليمان، وقال تعالى: يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور راسيات. الآية. إذن كان لسليمان محاريب ومصليات كثيرة ومميزة. طيب إذا كان مو سليمان اللي بناها، أجل من اللي بناها القدس، ومن اللي قدسها، ومن اللي وضع فيها مصلى؟ وإذا كان سليمان له مصليات غير هالمصلى، وهنا في مصلى من قبله، يجي هنا يبني مصلى ليه؟ أنا أقول لك ليه. اللي بنى مدينة القدس هو إبراهيم، أو اللي أعاد بنائها هو إبراهيم عليه السلام، كما أخبر النبي عليه الصلاة والسلام أنه بنى القدس أو بيت المقدس المسجد الأقصى بعد البيت الحرام في مكة ب40 سنة. أنا قلت أن إبراهيم عليه السلام أعاد بناء المسجد لأن القواعد كانت موجودة وإبراهيم فقط رفع المسجد، كما حدث وأنتم تعرفون في المسجد الحرام بمكة المكرمة. طيب طالما أنه إبراهيم عليه السلام باني مسجد في القدس وأصبحت مصلى وأصبحت يعني مكان مقدس، لماذا سليمان أتى وبنى مسجد هنا؟ ألا يكفي المسجد اللي بناه إبراهيم؟ المسجد اللي بناه إبراهيم عليه السلام كان قد تهدم، ثم طبعا تهدم بسبب حملة عسكرية قادها الملك البابلي نبوخذ نصر، وسوى المسجد الأقصى بالأرض. ثم أتى بعد مدة من الزمن الملك النبي عليه السلام سليمان وبنى المسجد مجددا، ودعا الله كما أخبرنا النبي عليه الصلاة والسلام، دعا الله في المسجد الأقصى بدعوة كان. وبعد ما فرغ سليمان عليه السلام من بناء المسجد الأقصى صلى فيه وسأل الله ثلاثا، أو سأل الله 3 خلال أو 3 طلبات. كانت الأولى أن يؤتيها الله حكما، والثانية أن يؤتيها الله ملكا لا ينبغي لأحد، والثالثة أن لا يأتي هذا المسجد أحد لا يريد شيئا إلا الصلاة فيه إلا غفر الله له ذنبه. وقال النبي عليه الصلاة والسلام بأن الله سبحانه وتعالى آتى سليمان طلباته الأولى، وأرجو أن يكون أعطاه الثالثة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. ومشهورة قصة عبد الله بن عمر لما أتى إلى المسجد الأقصى كان لا يشرب حتى الماء لكي لا يتلذذ أو يطلب شيء في المسجد الأقصى إلا الصلاة، يعني راجيا أن يغفر الله له كما دعا سليمان. إذن سليمان عليه السلام لم ينشئ مسجدا كان هو أول من أنشأه، هو فقط أعاد بناء المسجد الذي بناه قبل إبراهيم عليه السلام. يعني هل معقول أنه كان المسجد مبني من أيام إبراهيم ثم تهدم وأتى سليمان لإعادة بنائه؟ نعم، ثم تهدم بعد سليمان عليه السلام، وقصة طويلة. الآن يريد للمرة الثالثة اليهود إعادة بناء. إذن القدس مقدسة قبل سليمان،
والأرض هذه مصلى، أو البقعة هذه مصلى صلى فيها كل الأنبياء قبل سليمان، وليست فقط لسليمان ومن بعده. طيب، الآن عرفنا أنه هالكلام أو هالمحراب أو هالهيكل أو هالمصلى لا يثبت حقية لليهود في هالأرض. إذن الأرض لمن بالأساس؟ من أول من سكنها؟ طيب، الآن نبي نعرف من أقدم من سكن في مدينة القدس، من سكانها الأصليين. يعني قبل أن تسمى أصلا مدينة القدس بهذا الاسم، قبل سليمان وقبل إبراهيم من زمن نوح، عندما رست سفينة نوح عليه السلام كان فيها كما تعلمون من كل شيء زوجين، وأحد من نزلوا من سفينة نوح سكنوا في جزيرة العرب، وهم الكنعانيون، القبائل الكنعانية. القبائل الكنعانية كان منهم قبائل تسمى اليبوسيين، وهؤلاء نزحوا من الجزيرة العربية بسبب ظروف المعيشة والطبيعة الصعبة، نزحوا إلى بلاد الشام بحثا عن الرزق، وسكنوا فيما بعد بمدينة القدس التي سميت كأقدم مسمى لها بيبوس نسبة إلى اليبوسيين. إذا كانت هذا الكلام المفروض أنه يوجه لدول أوروبا وأمريكا ويوجه لليهود، إذا كان الحق التاريخي أو المعلومة التاريخية تعطي لأحد الحق بأن يأخذ أرضا ما لأن التاريخ القديم يقول أنها أرضه، فمن باب أولى أنها لليبوسيين الذين نزحوا من أين؟ نزحوا من جزيرة العرب، وليست لليهود على الإطلاق. لكن هذا الكلام حتى ولو أثبتت كل المعلومات إن الكلام هذا غير صحيح، ولو أثبتت كل المعلومات التاريخية أن لليهود وجود هنا قبل العرب، فهذا لا يعني أو لا يبيح التنازل عن المسجد الأقصى بأي حال من الأحوال، حتى لو ما عرفها المسلمين إلا قبل أمس. أوكي، هذا كلام فقط للمعلومات وللتسلية. وأحب أنوه على نقطة وأقول رسالة أتمنى أنها تصل لكل مسلم على وجه الأرض. شوف، القضية الفلسطينية حق مشروع، ولهم أراضي يجب أن يستعيدونها، واغتصبت منهم بالقوة. اغتصبها اليهود بقوة السلاح، ألا وهي مساكنهم وأراضيهم وبيوتهم ومزارعهم وزيتونهم. إنما القدس نعم هي جزء من القضية الفلسطينية، إنما هي حق مشروع لكل المسلمين، لا يمتلك حق التنازل عنها حتى الفلسطينيين أنفسهم. ولا تصدق أن ملك أو أمير أو قائد أو رئيس باع قضية فلسطين أو تنازل عن قضية فلسطين. هي ليست من أملاك أحد، هي قضية المسلمين. فلا تنجرون لأسباب لا تقدم ولا تؤخر للمهاترات والعداوة بينكم نهائي. اترفعوا عن هالأمور. أرجو من الله سبحانه وتعالى أن يكون فيما قلت فائدة، وإن كان فيه فائدة فأسأل الله العظيم أن يجعلها في ميزان حسنات كل المسلمين الأحياء منهم والأموات. إذا رأيت في الموضوع جانب جديد عليك فابحث واقرأ، وتذكروا يا جماعة الخير، اقرأوا التاريخ لتفهموا الواقع وتدركوا ما سيأتي في المستقبل. اقرأ التاريخ، فبدون التاريخ لا تعلم إلى أين تسير الأمور، ولن تستطيع فهم المؤامرات ودهاليز السياسة والغرف المغلقة التي تصنع القرار السياسي في العالم. يجب أن تقرأ التاريخ. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم، وتصبحون على خير. السلام.